السلام عليكم. اليوم اجانا هذا الجهاز الهندي الصغير بالكاسيت. هذا الجهاز متروك وشابع تراب. لقينا بأحد المكثفات. هاي بدلناها، هاي شير علي، هاي بدلناها. العاطلة مالتها، هاي العاطلة مالتها ايش قد العاطلة مدفوخة، مكتوبة ايش قد 470 مايكرو فراد، 25 فولت. شديت 25 فولت وحطيت 1000 مايكرو فراد. كبرت السعة مالتها كلش هواي في القيمة مالتها. للعلم هذين الفوليومات استعملت السبراي، هاي قطية السبراي والغاز. اول مرة ضربته بغاز، فرشة مال اسنان وغاز او وشكل لواكس مالتها. هسه هذا حسب رجع الجهاز شغال الحمد لله رب العالمين. اسمع شوية تكبير، هسه تكبير على صبعي. خلينا ننصي. والحمد لله رب العالمين. المصلح القبلي لاغي الخطوط منها الاخراج، لاغي الخطوط منها الاخراج. للعلم هاي السي بارد، وهنا دفع 4 اوم، 4 اوم و8 اوم و16 اوم. المصلح القبلي لاغي هاي الفيشة ومطلع له هنا الفيشة مال الطلقة، مطلع. ورشة عادل لتصليح كافة الأجهزة. هذا الغطاء مالته شوف شلون ماطر عليه الدنيا، وهاي متروك. إذا متروك الجهاز بيكم نظفته بالسبراي. ورشة عادل كافة تصليح الأجهزة الصوتية بعون الله.